حتى أخوه. شاعر من شعراء العرب كان يقول أنا عندي الدينار يسوى أخوي، دعوت أخي فولى مشمئزا ولبى درهمي لما دعوته. يقول أنا من أدعي أخوي يعصيني، بس هذا الدرهم مالتي أقول له صير لي هدوم يصير هدوم، أقول له صير لي سيارة يصير سيارة، أقول له صير بيت يصير بيت، صير لي طعام يصير لي طعام. هذا الدرهم أحسن من أخوي. أكو هالشكل ناس. أكو ناس ماتت عاشت عيشة أجل الله السامعين، عيشة البهائم، بالترقيع بالتلزق بالجوع، وداعتكم ومن ماتوا لقوا عندهم تنكات ذهب. أنا شهدت قصة على واقعي سنة أتصور السنة 87 أو 88 وراء حرب العراقية الإيرانية، من نهاية الحرب وراء 88. بعد تدري احنا سكنت النجف، وهذه قصص المقابر مألوفة عندنا. يقسم يمين كان عندنا واحد من جيراننا الله يرحمه كان دفان، رجل شيبة كبير بالعمر، يقول جابوا لي قبل كم يوم جابوا لي مرة ساعة 2 بالليل، يقول وهو الحالف، يقول لما نزلتها في ملحودة قبرها ما تلاحقت أطلع روحي من قد البوخة اللي صارت بالقبر. يقسم يمين يقول نزلتها للحد ما لحقت حتى افتح جفنها واخلي ايده جوا خدها، لأنه يقول حجرة القبر اللهم عاف تحولت إلى بوخة إلى دخان قام يطلع بحيث انعدم عندي الأكسجين، وحسيت بجهنم وأنا قاعد جوا، ما لحقت أفك جفنها ووسدها أخلي إيدها اليمنى تحت خدها الأيمن، نزلتها مباشرة قمت طلعت. قلت لهم اللي بيحظ منكم ينزل يتمم، أنا ما أقدر. وما قدر واحد من اللي جايبيها أن ينزل للقبر أبد، ما قدر، ودفناها على هالحالة، جبناها وشمرناها بس ما نقدر. يقول لا تقدر تطلعها ولا تقدر تأدي عليها المراسيم، أصلا حتى تلقين ما لقناها، يقول ما قدرنا، حتى الملقن ما قدر يلقن، لأنه علامات الغضب والرعب الإلهي بينت. بعدين يا الله استشفينا، ابنها ظل يبكي شوي، لحينا على ابنها قال أمي كانت تعطي بالربا. الربا أهل الورق، وقاموا وش يسوون؟ يغلفوها بغلاف شرعي. الورقة القوة الشرائية مالتها ب125,000، يقول لك والله أنا أبيعها ب250,000. والسيد السيستاني قال الله ينتقم منك. هاي شلون السيد السيستاني قال هاي شلون؟ نبقوا مترميها برقبة المرجع؟ شلون السيد السيستاني قال؟ لكن 125 تبيعها ب300 وتقول السيد السيستاني قال؟ لا والله أنا قرأت الفتوى بعيني. والله يا أخوي عمت عينك إذا قاري فتوى، ماكو هيجي فتوى. شنو هالربا هذا؟ ويجينا أنا سهيجني هذا الأخ اللي كان وياي قال والله مطر ماكو. طبعا مطر ماكو، طبعا رحمة الله ما تنزل. شوف لي أكو ديرة، مع احترامي لهاي الديرة الطيبة والكل المكانات، أكو ديرة ما بيها ناس مرابين؟ شو تقولون انتوا هالعفش ما عندكم مرابين؟ احنا بالنجف ما عندنا مرابين؟ أهل الكوت وأهل البصرة وأهل العمارة وغير مكان ماكو مكان نزلنا بيه ما قالوا شيخنا الله أكبر من الربا، الله أكبر من أهل الحرام، الله أكبر من أهل الفايز. هاي تاليتكم أهل الربا، هاي تاليتكم. هاي القصة لا مكتوبة بكتاب ولا منقولة ما أعرف وين، هاي قصة احنا شفناها وسمعناها. أول ما تنزل جهنم متانيتك بالتراب. الربا يدرس بطنه من الحرام وتحبونها. هاي منين؟ هاي من مواريث حب المال يا أخوي. هو ذا الله سبحانه وتعالى ما يريد يعطيك عود أنت هالشكل راح تحصل، وداعتك هو اللي يعطي. بارحة شنو كان كلامنا؟ ومن يتق الله تشلب بالله وشوف يجيب لك الدنيا تركع تحت رجليك. لا بس شلب بالله. اللي عنده الله عنده كل شيء، والما عنده الله ما عنده كل شيء. يا جماعة الخير، عندك الله يعني كل شيء عندك، ما عندك الله يعني أنت فقير. بس صب قلبك على الله وأهل البيت.